السلام عليكم صحابي لاباس بخير. انا رجعت لكم عاوتاني باستيوس جديده من لي زاستيوس ديال ليميغراسيون. بالنسبه للناس اللي ديجا دافعين اونتري اكسبريس، وبالنسبه للناس اللي باقي ما دافعينش لونتري اكسبريس، يعني باقي ما عندهمش لو بروفيل. هاد الناس هادو بجوجهم، الناس اللي باقيين كيتسناو والناس اللي مازال ما دافعينش، هما اللي يجلسوا يشوفوا معنا الفيديو. الناس اللي دازوا الله يسهل عليهم، و اللي باقيين عاد غادي يجمعوا لي دوكيومون. زربوا وما تبقاوش جالسين معطلين، جمعوا راسكم وسيروا دوزوا لي زونتروتيان ودوزوا الواز ديالكم باش نتوما ان شاء الله تكملوا معنا لا بروسيدور وكل شيء يدوز ان شاء الله الرحمن الرحيم. دونك هاد النهار هذا غنهضروا على لو جوكر عاوتاني ديال 600 نقطه. أنا ديما تنقولوا له جوكر، يعني لا ديكلاراسيون دانتيغي أولا الكانديدا دو بروفانس PNP أولا لا ديزينياسيون. هي بزاف هما راه حاجة وحدة، هو أن كتجي أسيدي كتعز لك واحد لا بروفانس، كتقول ليهم كتقول لي يعني الوزارة ديال الهجرة، تتقول لهم هاد الناس هادو أنا محتاجاهم، هاد الدعم ديالي ها هما 600 نقطة غير جيبوهم ليا. دونك هادشي علاش حنا دابا خدامين. ديك النهار هضرت على مانيتوبا، دابا غنهضر على ساسكاتشيوان. غنهضر سورتو على لي بروفيل اللي حنا نقدروا نطيحوا فيهم، غالبية الناس عندهم. ولكن ما غاديش ندخل نكريي لو بروفيل هذاك. الا نتوما وحلتو فيه غتخليو لي لي ميساج وندخلوا ديك الساعه نديرو ان سيميلاسيون نحلوا لو بروفيل. ولكن دابا غنهضروا على لي ترافايور كاليفي انترناسيونال. شنو هي لا بروسيدور؟ فوالا هاد لو لين هذا كيف ما قلت لكم دائما، هاد لو لين هذا اللي كتشوفوا ديال هاد لاباج انا غنخليه لكم في لا ديسكريبسيون. بلا ما تدخلوا لا هكذا ولا هكذا، غتدخلوا نيشان وغادي تلقاوه. دونك كيما قلت لكم، ساسكاتشيوان حتى هي عندها البروغرام ديالها، كيف ما الكيبك، كيف ما مانيتوبا، كيف ما نيو برانسويك، كاع لي لونتاريو كلهم عندهم دي بروغرام. دابا حنا غنشوفوا ديال ساسكاتشيوان. اسيدي هاد الناس هادو قال لك حنا عندنا واحد لو بروغرام، ها هو الا بغيتي تقراو اتي تغوبوزي. انا ما نقدرش نقرا لكم لو سيت كامل على ود الفيديو غطوال بزاف. هنا اللي بغى يزيد مازال يزيد يقرا ويفهم شنو هو هذا البروغرام يجي يقرا هذا الشيء. انا غنعطيكم لو نيسيسير. دونك لو نيسيسير غنشوفوا لي كاتيجوري ديسپونيبل في هذا لو بروغرام. قال لك اسيدي الاولى ترافايور كاليفي انترناسيونال اوفر دومبلوا، يعني الا عندك ديجا ان اوفر دومبلوا. أو لا travailleur qualifié international possession profession pardon en demande، يعني أنا لا profession ديالي عرفتي راها مطلوبة بزاف ما تيلقاوهاش نهائيًا وباغييني ومحتاجينّي. travailleur qualifié international Saskatchewan Entrée Express. دونك الناس هادو اللي ديجا راهم في البلاصة ديال Entrée Express ومساكن واحلين. كيف ما كنشوفوا دابا لي زيكستراكسيون ما كاينه 470 الفوق 468. الناس اللي عندهم 430 420 وباقيين واحلين وقربوا وداك الشيء، هذا فرصة باش أنهم يدوزوا دغيا ياخدوا 600 نقطة وغادي يطلعوا هما الفوق وغادي يدوزوا هما الأولين. دونك هادو هما لي دو كاتيجوري اللي غنهضروا عليهم. اما الناس ديال لوفر دومبلوا ما غاديش نهضر عليها باسكو باقا ما درتش دي فيديو على لوفر دومبلوا وكيفاش نقلبوا عليه وشنو هما لي سيت اللي كاينين. وهذا عاوتاني كيكون شي شويه صعيب، ما غنقولش مستحيل ولا صعيب بزاف، ولكن فريمون خاصو حتى هو خدمه كثيره. حنا سيدي نشوفوا اللي سهله هو دوزيام travailleur qualifié international profession en demande او لا entrée express. هادو بريسك دو بروغرام اللي تيتشابهوا، غير واحد خاصك تكون ديجا في الباسا، وواحد للناس اللي ما عندهمش entrée express. دونك حتى هما يقدروا يشاركوا باش ما يبقاوش يقولوا لكم الا ما عندكش بروفيل في الباسا راك ما غاديش تدوز. لا، ها هو الدليل. دونك نشوفوا لي كريتير دادميسيبيليتي ولي دوكيومون ريكي بالنسبه لهذا لو بروغرام. لي كريتير دادميسيبيليتي غنكليكيو هنايا غيعطيني هاد لو بروغرام. الا لاحظتوا ما عندكم فين تلفوا admissibilité فوالا لي ديتاي. شنو عندك؟ قال لك اسيدي فو فيفي على l'extérieur دو كندا، دونك تكون عايش على برا، ما تكونش ان دوموندور دازيل يعني ما طالبش اللجوء، وهاد الحاله حنا ما عندناش. ماركي او موان 60 بوين سور 110 في لاغري ديفالواسيون. ياك كيف ما كتعرفوا انه دائما هما تيخدموا بلاغري ديفالواسيون وليليجيبيليتي اللي كنت كنهضر عليها ديما. كتدخل كتقرا كتحسب لي بوين وعاد تشوف راسك واش انك تقدر تشارك او لا. هاد لاغري كنكليكيو عليها travailleur qualifié
فوالا profession on demande ها هي أنا غنكليكي عليها l'admissibilité pardon نورمالمون خاص يعطيني الPDF ماشي مشكل، أنا في الآخر ديال هاد الفيديو غادي نوريكم با ها هي فوالا شوي ديزولي دونك ها هي حيت كاين PDF وكاين لي en ligne ها هي la grille d'admissibilité هي هادي vous avez besoin de 60 points دونك غنهبط هنايا وغادي نبدا نحسب، مثلًا عندي الميتريز الماستر ولا دكتوراه عندي 23 نحطها، عندي مثلًا l'expérience de travail عندي 5 سنين عندي 10 د النقاط، 4 سنين 8 د النقاط وكنزيدها على ديك 23 الفوقانية، وأنا غادي كنبقى كنحسب هاد الشي ديال CLB6 CLB هذا كنا ديجا هضرنا عليه، ولكن ماشي مشكل أنا غادي نعطيكم لو لين هذا ديال CLB6 غنعطيكم لو لين عاوتاني في لا ديسكريبسيون تحت كيفاش أنكم تعرفوا واش عندك CLB6 ولا CLB4 ولا هذا دونك ملي كتكون مدوز لو تيست بيان سور دونك هادشي دابا اللي كتشوفوا نتوما هادو كنشوف على حساب انا النقطه اللي عندي وكنبقى كنزيد في النقيطات وكنشوف جبت 60 على 110 راه انا مؤهل باش نشارك في هاد لو بروغرام. جبت قل خاصني نشوف فين عندي النقص، الا نقصني شي ديبلوم نعاودو، الا نقرا، الا عندي مثلا شي نقطه هابطه في شي تيست ديال الفرنسي ولا لونجلي نعاودها ماشي مشكل، ونطلع النقطه 60 باش تجيني 60 على 10 باش نقدر انني نشارك في هذا البروغرام. دونك كيف ما قلنا هذا ديما حنا في لا كاتيجوري ديال لي ترافايور كاليفيي اون دوموند. دونك خاص كيما قلنا تجيب 60 على 10 وتجيب ان سكور لينغويستيك دو موان 4. عرفتوا شنو هي 4؟ يعني اقل ما كاين انت والو في الفرنسيه وفي الانجليزيه، ها انت 4 هو اقل ما كاين. كما كتشوفوا ها هما لي نيفو ديال الايس مثلا 6.5 هي 8 نيفو 8 3.5. انا غنخلي لكم عاوتاني هاد لو لين باش تدخلوا تشوفوا. جبت 3.5 مثلا هو نيفو 4 يعني النيفو اقل ما كاين. تجيب سيدي غير شي شويه راك انت مقبول انك تدوز في هاد لو بروغرام. دونك شنو كنا كنقولوا لادميسيبيليتي كنرجعوا ليها. انا كنبقى ندخل لي ليان باش كنشرح لكم لان فريمون هاد لي سيت هادو ديال الهجره عامرين بلي ليان وليان كيدوزك ليان حتى كتلف وما كتبقى عاقل على حتى شي حاجه. دونك انا يا لاحظتوا كنرجع دائما الاول كنكليكي على واحد نقراه وندير غوتور ونرجع باش ما كنبقاش تالفه. دونك افوار تيرميني لي زيتود بوست سيكوندير يعني تكون عندك الباك الفوق. Une formation, un apprentissage comparable à celui de Canada. Avoir obtenu un diplôme, un certificat, un grade. Pour les études extérieures du Canada, خاصك ضروري الواس ضروري l'équivalence الدراري. راه انا دايره فيديو على الواس وغنخلي لكم عاوتاني لو لين ديالها قبل ما تبدا ليميغراسيون ديال الواس هو الاول. وشوفوا الواس راه الفاليديتي ديالو 5 سنين يعني ما تخافوش دير الواس تلقوا بعدا يجيك. وديك الساعه عاد بدا كتجمع في الطواف ودوز الامتحانات وقاد البروغرام حتى اللي مناسب لك. ولكن الواس ضروري ما كيضحكوش فيه. ودابا مع هادشي ديال الكوفيد وهذا يقدر يبدا يتعطل شي شويه عليكم. دونك حاولوا ما امكنكم انكم تبداو به هو الاول. دونك نسدوا هاد البارونتيز ونكملوا. افوار اون اكسبيريونس دو travail hautement qualifiée. Donc هاد الشيء vous avez de l'expérience. Donc l'expérience vous devez être fourni vous devez peut-être fournir une preuve de statut professionnel ou d'éligibilité à la licence voire profession en demande relative. Voilà donc بلاتي نرجعوا لهاد لا ليست دي بروفيسيون اكسكلو. هذه ضروري نقراوها حيت ساسكاتشيوان كتخدم بلا بروفيسيون. كتقول لك اسيدي انا الاستاذ ما عندي ما ندير به. انا هاد مثلا انجينيور خدام مثلا في هاد الدومين ما عندي ما ندير به. انا ها شنو بغيت. دونك ها هي تيليشارجي. انا كليكيت عليها لي بروفيسيون اكسكلو ما بغاتهمش. دونك هادو كاملين الا انت عندك شي بروفيسيون من هاد الشيء غير بلا ما تكمل معنا الفيديو وسير لانها هي ما كتقبلش هاد الناس هادو دونك كتقبل غير
واحد لي بروفيسيون معينين، وباش نعرف أنا البروفيسيون ديالي خاصني بعدا نقلب على النوك أولا CNP نوك NOC أولا CNP. خاصني نعرف أنا أين CNP. مثلًا، ها هو عندنا دونتيست فيترينير. مثلًا الدونتيست الCNP ديالو هو 31/13، فيترينير هو 31/14. دونك هاد الناس هادو ما بغيتهمش ساسكاتشوان، ما عندنا ما نديرو ليكم، سمحوا لنا ما تكملوش معنا الفيديو، ولكن تقدروا تبارطاجيوه مع ناس وحداخرين اللي عندهم لو نوك ديالهم كيسمح انهم يمشيو لساسكاتشيوان. دونك ضروري نقلب على سي ان بي ديالي هو الاول. الا باقي ما كتعرفوش تقلبوا على لو سي ان بي، عافاكم خليو لي عاوتاني ان ميساج ندير فيديو على لو سي ان بي ونخلي لكم لي ليان اللي تقدروا تقلبوا فيهم على لو سي ان بي ديالكم. Voilà. Donc votre expérience de travail doit être liée à votre profession et à vos études. شتي لا كلوز اللي دايرين بحال مثلا اسيدي انا قاري مثلا انجينيور انفورماتيك ومشيت خدام مثلا في لا كومونيكاسيون، دونك ما عندها حتى شي علاقه. اولا العكس، انا مثلا الدبلوم ديالي انجينيور كومونيكاسيون ومشيت خدام مثلا ديفلوبمون ويب وهذا، دونك واخا انا جو سوي دوي في الديفلوبمون ويب ولكن ما عندها حتى علاقه مع l'expérience de travail ديالي، ما عندها حتى علاقه مع هذا لي زيتود ديالي. دونك خاص ضروري تكون ان لين بيناتهم. وهذا الشيء vous devrez être vous devez être capable de fournir une preuve de statut professionnel ou d'éligibilité à la licence. هادشي شنو كيعني؟ كيعني انه كاينين دي بروفيسيون في ساسكاتشيوان، هذيك المقاطعه تقول لك سيدي انا باش تكون حداد ونعترف بك انك مثلا حداد، اولا مثلا تكون كويزيني، اولا مثلا تكون خدام كذا ولا كذا، خاصك تكون سيدي عندك هاد لا فورماسيون، او تكون عندك مثلا هاد السيرتيفيكا، اولا تكون هادي. داكشي علاش انا اول حاجه خاصني نكون عارف لو سي ان بي ديالي، وغندخل لهاد لو لين بروفيسيون اون دوموند. شفتوه؟ فوالا بروفيسيون اون دوموند اي اكزيجونس ريلاتيف، كنكليكي عليه هنا وتيعطيني هاد لاباج. ها نتوما لاحظتوا انا كندخل لكم باج باج وغنهبط لتحت وغنشوف اكزيجونس دو سي دو اس اي ان بي lié au statut professionnel ou à la licence. يعني كندخل كنشوف شنو عندي انا télécharger les exigences professionnelles. دونك كندخل هنا لهاد الصفر هذا وتنشوف انا مثلا شنو هما لي زيكزيجونس. ماشي كاع لي ميتيي كطلب ليهم ليكزيجونس، ماشي كاع لي ميتيي، ولكن كاينين دي ميتيي اللي كطلبهم. باغ اكزومبل انا سيدي فوالا دونك هنا ها هو كنكليكي عليه كيعطيني هنايا ها هما لي زيكزيجونس. مثلا انجينيور ماناجر شنو خاصو مثلا فوالا كوكس، ها هو كويزيني شتوه ها هو شنو خاصو مثلا، ها شنو كنطلبوا له. كنقرا هذا الشيء وكنشوف واش انني قادر نعطيهم ديك السيرتيفيكا، واش انا عندي هذوك الوريقات او لا. الا ما كانش كنعاود نوجدهم. بروفيسيون ريغلومونتي اكزيجونس كنكليكي عاوتاني هنا باش نعرف شنو هما لي بروفيسيون ريغلومونتي او لي زيكزيجونس. فوالا شتي ها هي لاباج كنقراها انا كما قلت لكم ما نقدرش نقرا كلشي، كنعطيكم غير لي ليان المهمين اللي غادي تتبعوهم، ولكن ديما باش ما كنتلفوش كنرجع كندير الغوتور كنرجع لاباج الاولى ديالي فينا هي هذه لادميسيبيليتي ايتترا كومون سانسكرير. باش ما تزيدوش تلفوا انا كما قلت لكم هاد لو لين ديال هاد لاباج هادي راه غنخليه لكم في لا ديسكريبسيون ديال الفيديو لتحت، كوم سا حتى الا تلفتو كنعاود ترجعوا له تكليكيو عليه هو ويعطيكم هاد لاباج هادي. دونك هاد الشيء اللي مطلوب في هاد لا كاتيجوري هو شويه كومبليكي، ولكن هو واحد الطوق النجاة نتبعته ومشيت معاه دقه دقه ان شاء الله راه غادي توصلوا. دونك وفي الاخير كتقول لك اسيدي avoir une preuve de fond. فوالا لا preuve de fond هي اللي كتاكزيجي الير سي سي. غادي ندخلو نشوفو لو فون. فوالا خاص نورمالمون يمشي يعطينا ديال الير سي سي. اذا اي فوالا دونك كيما قلت لكم كتعطينا لا preuve de fond.
دونك pour postuler هاد لا catégorie كتعطينا كتسوميتي واحد لا déclaration d'intérêt كتسمى بحال انك كتمشي عندهم كتقول لهم شوفوا الناس انا راه عجباني لا بروفانس ديالكم الله يعطيكم الستر ها لي دوكيومون اللي عندي ها اشكون انا ها شنو عندي هادشي كاع كامل يكون عندك تي اف الاي اس الواس هذاك الشيء كامل خدام لي ديبلومات ديالك مقادين كتقول لهم شنو عندي وانتم راكم محتاجيني وانا ها فاش خدام وكتسمى ديك ديكلاراسيون دانتيغي كتدخل كتسجل اسيادي هنا كومون سانسكرير هيا بوستولي اون لين كتجي créer un compte remplissez les différentes sections numérisez téléchargez vos formulaires اللي كيكون ديجا عندك فراغ تلقاوهم تما enregistrer et soumettre la candidature دونك فوالا هادشي اللي كاين هنايا بالنسبه لهاد لا كاتيجوري ديال لي دوموند اون لي بروفيسيون اون دوموند سي بون دونك شوفوا هنا واحد لا رومارك زوينه تيقول لك سي vous avez réussi à recevoir une nomination يعني حنا ساسكاتشيوان الا قدرتي انك تقنعنا بهذاك البروفيل ديالك وخديتي une nomination l'IRCC traitera les demandes dans un délai de 6 mois en mois يعني كتأهلك انك تدخل تشارك في لونطري اكسبريس مفهوم هاد القضيه دونك كنرجعوا هنايا وغادي نهضروا على لي كاتيجوري الاخرين اللي قلنا هي travailleur qualifié international Saskatchewan entrée express les critères d'admissibilité كنكليكي هنايا شنو كنلقى بان عندي presque la même chose كتبدل في حاجه وحده avoir un numéro de profil entrée express et un code de recherche d'emploi valide يعني انه نكون ديجا كرييت البروفيل ديالي في لو باسان اونطري اكسبريس وعندي ان كود دومبلوا كيعطيوه ليا مني كنكريي لو بروفيل اونطري اكسبريس يكون عندي داك لو كود ويكون داكشي عندي فاليد مفهوم حتى هي ماركي un minimum de 60 points avoir les résultats de tests linguistiques avoir terminé les études وعندك الEDE يعني عندك l'équivalence WES avoir de l'expérience dans un emploi qui figure با دون لا ليست يعني انك ما تكونش نتايا من هادوك لي ليست اللي شفناها عاوتاني اللي شفناهم قبيله ما تكونش ان تكون انك السي ان بي ديالك مطلوب يعني ما خاصش يكون في ديك لا ليست فوالا وهنا تيقول لك سيدي لو بوزوان مينيموم ديكسبيريونس خاصك تكون مكمل ليا un an d'expérience de travail au cours de 10 ans des 10 dernières années. C'est bon. Pour les gens de métiers qualifiés, 2 ans d'expérience dans un métier spécialisé au cours des 5 dernières années, 1 an d'expérience de travail au Canada au cours des 3 dernières années, les gens de métiers qualifiés, professionnels qualifiés. Donc, à l'hsab nta shnou عندك. Votre expérience de travail ci-dessus doit être dans le domaine de vos études et de votre formation postsecondaire. يعني كيف ما قلنا حتى هما تيقول لك سيدي قريتي الانفورماتيك خاصك تخدم في الانفورماتيك قريتي كويزيني خاصك تخدم في كويزيني vous devez peut-être montrer حتى هو خاصك un statut professionnel une preuve d'éligibilité يعني إلا مثلا كانت هذيك ريغلومونتي خاصك واحد statut professionnel تجيبو montrer les fonds de règlement et un plan de règlement يعني خاصك يكون عندك حتى لي فون les critères du programme peuvent changer à tout moment ça c'est normal donc حتى هما presque كيما قلنا la même chose غير هادو نعقلوا عليهم travailleur qualifié entrée express كتكون ديجا تقبلتي في entrée express les autres en demande ماشي مشكل واخا ما يكونش عندك لو بروفيل entrée express donc هذا هو ساسكاتشيوان هذا هو البروغرام ديال ساسكاتشيوان وكيفاش كندفع كومون سانسكرير ها هو postuler en ligne في au CINP créer un compte donc كتكليكي على هذاك لو لين اللي شفناه قبيله وكتكريي ان كونط ديالك وكتدخل لي دوكيومون ديالك كتيليشارجي لي دوكيومون اللي عندك لي ديبلوم داك لي فورمولير ايتترا كتسكانيهم وكتصيفطهم له وكتبقى تسنى على حساب لو تريتمون كيجاوبوك وغالبا كيجاوبوك ان شاء الله يجاوبوكم بالاوكي ويصيفطوا لكم لي 600 بوين ودوزو parmi les gens privilégiés les gens PNP في الاكستراكسيون يعني كتكون عندك 600 نقطه وكتكون دايز فاسيلمون دونك بهذا الشيء كنهي الفيديو ديالي كنتمنى انه يكون مفيد لكم
الناس اللي باقا ما عرفتش كيفاش تكريي ان كونت وشنو هما لي فورمولير على هذا الله يعطيكم الصحة، خليو لي ان كومونتير، ديك الساعة غندير فيديو خاص كيفاش تكريي ان بروفيل entrée plutôt un profil CNP Saskatchewan. دونك شكرا لكم على المتابعة وكنتمنى لكم سنة سعيدة وكل عام وأنتم بألف خير.